ترى الشخص اللي مغرقك فرص ما راح يقول لك متى راح تكون الأخيرة. الله يكفيكم شر البني آدم اللي كان عايش معكم بس هدفه انه ما يخسركم، بس هو مش غبي. انتوا الأغبياء. احنا اسفين وصلنا لكم هاي الصورة غلط. اللي بيسامح كتير مو غبي، بيغفر كتير مو غبي. انت الغبي لانه انت ما بتعرف انه المرة اللي راح تأذيه فيها هو ما راح يسامح فيها. انت ما بتعرف متى اخر مرحلة السماح وبعديها فيش سماح. أرشول